الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآمنوا بالله ورسوله فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. الله أحسنت ما شاء الله. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. أحسنت. ذلك الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. أحسنت. آفرین.